عليكم، معاكم عمرو امام من دريم 2000 ستورز. ده تاني فيديو لينا في مراجعه اقوى اجهزه الجيمنج لابتوب من لينوفو. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن جهازين من ايديا باد جيمنج 3 جنريشن 7. الفيديو ده هنتكلم بالتفصيل عن اثنين من اقوى الاجهزه اللي بتقدمها لينوفو، هو الليجن سيريس، ليجن 5، ليجن 7. وزي ما احنا عارفين ان سيريس الليجن من لينوفو هي بتخاطب الجيمر والكرييتور. في مميزات كتير جدا في سيريس الليجن ممكن نتكلم عنها. اول حاجه زي الكولد فرونت 3 اللي هو الكولينج سيستم. ممكن نتكلم عن التكنولوجي اللي بتيجي في الديسبلاي زي الاي ام دي فري سينك، الجي سينك، الدي سي دايمر، الدولبي فيجن. في حاجه مهمه جدا بتربط كل سلسله الليجن وهي انهاميك ساوند سيستم. دلوقتي هنتكلم مع بعض عن البرفورمانس بتاعت اللابتوب. اول حاجه اللابتوب بيجي ببروسيسور اي 7 11 جنريشن 11800 اتش، بيجي ب 8 كور 16 ثريد. الفريكونسي بتاعته بتستارت من 2.3 جيجا هرتز بتاب تو 4.6 جيجا هرتز، وبيجي ب 24 ميجا كاش. ده بالنسبه للجيمرز كبروسيسور هيبقى بروسيسور ممتاز، البرفورمانس بتاعه عالي قوي. تاني حاجه هنتكلم عليها هي الرام بتاعتي هنا بتيجي 16 جيجا رام باس سبيد 3200. ممكن اعمل ابجريد للرام ده لغايه 32 جيجا رام. الهارد بتاعي بيجي بهارد 1 تيرا اس اس دي NVMe، ممكن اعمل له ابجريد لغايه 2 تيرا اس اس دي. وهنتكلم دلوقتي عن الديسبلاي بتاع الشاشه. الديسبلاي هنا بتيجي فيتشرز كتير قوي، منها بتبقى 15 و6 انش، تيجي فول اتش دي 300 نيتس، تيجي 165 ريفريش ريت، بتيجي بتكنولوجي الفي سينك والجي سينك، وبتيجي بتكنولوجي الدولبي فيجن. وهيبقى في فيديو توضيحي دلوقتي للتكنولوجي بتاعت الجي سينك، وهيبقى في صوره توضيحيه للخاصيه بتاعت الدولبي فيجن. كده احنا اتكلمنا مع بعض عن السبيكس بتاعت اللابتوب. دلوقتي هنتكلم عن الماتيريال بتاعته. اولا الماتيريال بتاعت الليجن هو بيجي بوزن 2 كيلو 400 جرام. بيجي الماتيريال بتاعتي بولي كربونايت عليها طبقه من البوليمر، طبقه عازله الحراره. بيجي الديسبلاي بتاعتي بيبقى فريمليس 15:6. الديسبلاي عندي هنا بتحتوي على برايفسي شاتر للكام. بيجي هنا فول كيبورد 4 زون ار جي بي. هنا الزراير بتاعتي في الليجن بتبقى كل زرار واخد حجمه الطبيعي 1.5 ملم. ده هيديك اريحيه في اللعب، هيديك اريحيه لو انت كرييتور او جيمر. كمان الكيبورد هنا بيبقى فيه ميزه حلوه قوي ان هو بيبقى ترو ستراك كيبورد، ممكن ان انا اضغط على الكيبورد ب 10 صوابع، غير ان هو بيبقى 4 زون ار جي بي. واهم حاجه في اللابتوب بيحتاجها الجيمر او الكرييتور هو الكولينج سيستم بتاع الجهاز. الكولينج سيستم في سيريس الليجن هي بيجي بكولد فرونت 3، بيجي دول فان كولينج سيستم، ممكن اقدر اتحكم فيها من خلال لينوفو فانتج او فانكشن اند كيو. في حاجه ثانيه ان بيجي دول فان كولينج سيستم بينهم 4 بايبس مصنعه من ليكويد كريستال، كل فان فيها بتبقى احتوي على 73 ريشه. كده يبقى احنا خلصنا مراجعه الليجن 5. دلوقتي هنتكلم عن اقوى جهاز جيمنج في لينوفو هو ليجن 7. قبل ما اتكلم معاكم عن مواصفات الجهاز هنتكلم عن الفيتشرز الخارجيه، الماتيريال والكولينج سيستم والشكل الخارجي بتاع الجهاز. اول حاجه هنا ليجن 7 بيجي 16 انش، بيجي فول ميتال، بيجي بوزن 2.5 كيلو. الميزه هنا في الجهاز ان هو بيبقى ار جي بي كيبورد، ار جي بي للفريم
وار جي بي لاربع فتحات التهويه. وكمان لو بصينا على لوجو ليجن من ورا هنا هنلاقي الواي تبقى ار جي بي، غير ان البورتس بتاعتي من خلف الجهاز كلها بيبقى فيها لايتنج. وزي ما لينوفو عودتنا السيريس ليجن بتيجي بساوند سيستم انهاميك، ليجن 7 بيجي بساوند سيستم انهاميك بس السبيكرز بتاعته بتبقى هارمي، بيديك ساوند سيستم عالي ونقي في نفس الوقت. وانا هتكلم دلوقتي عن حاجه من اهم ما يميز ليجن 7، الحاجه دي هتفرق كتير مع الجيمر والكريتور، هو الكولينج سيستم بتاع الجهاز. الكولينج سيستم هنا بيجي بتكنولوجي اسمها فيبر شامبر تكنولوجي، هي بتبقى عباره عن غرف تهويه، بتبقى نسبه التهويه فيها اكتر 27% من السيريس اللي قبليه. دلوقتي هنتكلم مع بعض عن الديسبلاي بتاعت ليجن 7. الشاشه هنا بيبقى فيها فيتشرز كتير قوي. اول حاجه ان هي بتفتح 180 درجه، دي بتديك مفصلات اقوى، بتديك اريحيه اكتر في التعامل مع الديسبلاي. في فيتشرز كتير تاني هنتكلم عنها في السكرين. هي اول حاجه بتيجي ب 16 انش، بتيجي باسبيكت ريشيو 16:10، بتديك تفاصيل اكتر في اللعب، بتيجي ب 500 نيتس، 100% اس ار جي بي، بتيجي ب 165 ريفريش ريت، بتيجي بتكنولوجي الفي سينك والجي سينك، وبتيجي بتكنولوجي الاتش دي ار 400. كده احنا خلصنا كل الفيتشرز بتاعت الليجن 7. هنتكلم دلوقتي عن السبيكس بتاعت المذر بورد. اول حاجه اللاب هنا بيجي معايا بروسيسور انتل اي 7 11800 اتش، بيجي ب 8 كور 16 ثريد، بيجي ب 24 ميجا كاش. الفريكونسي بتاعته بتيجي بتستارت من 2.3 جيجا هرتز بتاب تو 4.6 جيجا هرتز. اللاب هنا بيجي معايا رام 32 جيجا رام، بيجي هارد 2 تيرا اس اس دي. مش بس كده، عندي هنا كارت الشاشه بيجي من شركه انفيديا ار تي اكس 3080، بيبقى 16 جيجا، بيجي بقوه 165 واط. تقريبا دي ميزه قويه جدا مش هنلاقيها في اي جهاز جيمنج. وكمان مش عايزين ننسى حاجه مهمه جدا في ليجن 7، هو بينزل بويندوز 11. مش عايزين ننسى نتكلم عن البورتس بتاعت الجهاز. بيجي هنا من خلف الجهاز ثاندر بورت 4، بيجي في 3 يو اس بي 3.2، باور كونكتور، اتش دي ام اي، ولان نتورك. من جنب الجهاز بيجي هنا برايفسي شاتر للكام، وهنا يو اس بي تايب سي، ومن الجنب الثاني بيجي ثاندر بورت 4. واخر حاجه حابب انهي بيها فيديو ليجن 7، ليجن 7 بيبقى حاصل على شهاده التي يو في في اللو بلو لايت، وحاصل على شهاده التي يو في في الهاي جيمنج بيرفورمانس. كده احنا عملنا ريفيو سريع عن الجيمنج 3 الجنريشن 7، عملنا ريفيو عن الليجن 5، وعملنا ريفيو عن الليجن 7. مش عايزين ننسى ان الجيمنج ماشين كلها في لينوفو بتيجي ب 2 ييرز وارنتي، بتيجي بلايف سبين 5 سنين، قطع غيار بتبقى متوفره في الوكيل لمده 5 سنين. عايزين نقول لكم ان الجيمنج 3 جنريشن 7 بيجي معاه ماوس ام 100، الليجن 5 في لينوفو كلها بيجي معاه ماوس ام 300. كده يبقى احنا خلصنا مراجعه الليجن 7 والليجن 5. الفيديو اللي فات ما ننساش كنا رجعنا الجيمنج 3 جنريشن 7. كل الاجهزه دي متاحه عندنا في دريم 2000 ستورز بافضل سعر، ممكن ناخدها تقسيط بدون مقدم وبدون فوائد باكتر من نظام تقسيط، ممكن ناخدها اونلاين او نشتريها من اقرب فرع ليك. وانتظرونا الفتره الجايه في ريفيوهات جديده لاجهزه جديده في دريم 2000 ستورز.